Bonjour le Maroc، السلام عليكم. هادي 2:30، trop tard واحد شويه. طلعوا عندي بعدا باش نهضروا واحد شويه، واخا 10 دقائق تكون خفيفه، بغيتش نطول عليكم بطبيعة الحال. مرحبا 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 بالجميع، مرحبا باللي عندهم معنا واللي ما عندهمش معنا، مرحبا بالناس اللي كيحبونا وكيتبعونا في السراء والضراء، والناس اللي محالقينهم وكيتسناونا امتى نطيحوا باش ربما يركبوا على الموجه. Mais bon الحمد لله ما طاح حتى شي واحد، وربما ديك الحملة اللي كانت دازت فهي مسالة عاديه، فهاد الامور هادو كنا متوقعينهم كما قلنا déjà في الفيديو، فبغيناش نبقاو في الردود ونبقاو في رد عليا نرد عليك، تنولوا بحال حمام العيالات، فاللي واضح واضح. والحياة الشخصية ديال الانسان كتحترم بوحدها، الحياة العملية اللي ممكن ربما نحاسبوا عليها كل واحد، يعني هذه en général. اما الحقيقة ديال الموضوع او لا داكشي كيفاش كان راكم تبعتوه في الفيديو. مرحبا مرحبا بالناس اللي كيصيفطوا لنا ميساجات دابا، الله يسمعنا اخبار خير خير ان شاء الله. فهاد الفيديو ده درتو بالزربه، واخا عارف كاين الناس اللي غتكونوا ناعسين دابا وكاين الناس اللي معطلين. حنا يلاه سالينا المونتاج دابا ديال الفيديو ان شاء الله ديال انا المسؤول، كليب اللي غيكون غدا ان شاء الله مع 7. فهاد الفيديو درتو دابا ربما يكون يقدر ولا لا قدر الله ولا ما كنتمناوش بطبيعة الحال، يقدر يكون الفيديو الاخر ديالنا اللي ممكن نتواصلوا معكم به. ف الرسالة ديال غدا ان شاء الله، كنتمنى ان الصحافة اللي نوضات واحد الروينه هذه الفترة يعني القليلة الماضية، اللي هضره شي صحافة اللي عمرها ما جبداتني تجبداتني في هذه الفترة هذه الاخرى، عاد عرفت راسي بان راني مشهور في هذا المشكل اللي كان وقع مؤخرا، وشدوا واحد جوج ديال الاحداث وربطوهم مع بعضياتهم، المرض ديال الوالد ديالي مع واحد الصور ديال مازاغو ربطوهم وخلقوا منها قصة. عاد عرفت بانني انا مشهور في المغرب الحمد لله، وكاين متتبعين وكاين اعداء وكاين ناس اللي ربما عمرهم قدروا يرفعوا صوتهم او لا يهضروا او لا يكتبوا article علينا، تتاحت لهم فرصة انهم يكتبوه مزيان. الله يهدي شي وحدين بطبيعة الحال، الله يعطي عقل لشي وحدين اخرين، وشي وحدين اخرين غنتسناوهم تيكبروا عاد يفهموا شي حوايج. Mais bon حنا الجزء الاول شرحناه لكم في الفيديو ديال الحلقة الاخيرة، والجزء الثاني غتفهموه غدا ان شاء الله، او بالاحرى اليوم الجمعة ان شاء الله الرحمن الرحيم في انا المسؤول. غتعرفوا علاش هذه الروينه كاملة كانت، علاش الحريره كاملة كانت، علاش الطبخة كاملة كانت، وعلاش هذا الفيلم الهندي تمونطا بهذه الطريقة. فحيتاش ما كنظنش اول مرة غيعرفوا schizophrène او رضوان فين كيمشي وفين كيخرج وفين علاش جات هذا الشيء بالضبط هذه الفترة. فانا الحمد لله شاب بحالي بحال اي شاب مغربي، كنغلط، كنعرف بنات، كنخرج، كنسهر، كنضحك، كنشط، بطبيعة الحال ندير الحاجة الزوينة، نقدر نغلط في شي حوايج خايبين في حياتي الشخصية بطبيعة الحال، ولكن في حياتي العملية الحمد لله كنحس بانني ناجح بكم، بالناس اللي كيتبعونا، بالناس اللي كيشجعونا، بهذا الكم الكبير ديال ال partage، ديال ال vues، ديال les commentaires الزوينين، كذلك الخايبين اللي كيوجهونا. فالحمد لله هذا بوحدو بالنسبة لينا حنا رباح. جات هذه الفترة هذه وقعوا دوك الافلام كما قلنا الهندية، شرحنا لكم 50%، بقات 50% تعرفوها غدا ان شاء الله، تعرفوا علاش هادشي كامل جا. هذا projet اللي كنا كنوجدوه دابا شهرين تقريبا، ربما في سرية، حيتاش راه كما كنقولوا حتى حاجة لا وهل يخفى القمر، خلاو الناس الاولى، يعني اي حاجة اللي بغات توصلهم كتوصلهم. داكشي علاش حاولنا اننا نخدموا بهذا ال projet هذا يعني بواحد شوية ديال ال discret. Mais bon خرج اللي خرج، وحتى حنا غدا غنخرجوا بهذاك الفيديو ان شاء الله الرحمن الرحيم. لا بقينا حيين. درت هذا الفيديو باش نقول لكم من الاخر، غدا بغينا كلشي يكون حاضر، حيتاش غدا انا متاكد بانه ما غاديش نعول على الصحافة باش تبارطاجي لينا، على الصفحات المخزانيه باش تبارطاجي لينا، على الناس ربما الصحف و يعني الجهات التابعة كما كنقولوا اللي كيتبعوا الدريهمات صغار، حنا متاكدين انهم ما غيبارطاجيوش لينا غدا. اذا فغدا نتوما اللي غتوصلوا الرسالة، ديك الساعة اللي بغى يهضر فيهم يهضر مرحبا. واخا انا ما عرفتش علاش، ماشي ما عرفتش علاش، ما عرفتش علاش عمر شي صفحات ما هضروا عليا ولا ما هضروش على البرنامج، ما نقولش عليا، على الطاقم بصفة عامه، حيت هذا عمل جماعي وبطبيعة الحال بمجهود جماعي ماشي فردي. عمرهم هضروا علينا حتى وقع المشكل. كاين ناس يصوبوا لينا داروا عناء وتسخسخوا، عمرهم خدموا العام كامل داروا كاريكاتورات. كاين الناس اللي كتبوا des statuts، كاين الناس اللي ما كنعرفهمش كاع ودخلوا حتى هما على الخط. مزيان، ربما هذه الحملة هذه كما كنقولوا جات في وقتها، وعرفنا الخايب من الزوين، عرفنا من اللي كان كينافق من اللي كان يعني واقف معاك كما كنقولوا في السراء والضراء. وعلى كل حال الرسالة راه وصلت والناس راه فهموا بان هادشي كله مطبوخ. وباش تعرفوا مطبوخ، غدا كما قلت لكم غدا كونوا حاضرين مع 9 ان شاء مع 7 ان شاء الله باش تشوفوا الفيديو. نقراو شوية les commentaires. بالنسبة ل واحد المسالة ربما هضروا معايا شي دراري، ولكن خليها حتى مورا الحلقة ان شاء الله، ديال حتى مورا الفيديو ديال الله مسؤول. ما غنتسرعوش في هذه القضية هذه، ربما يقول لك سبقتي الاحداث. شكرا الناس بطبيعة الحال اللي استقصاونا واللي باقي كيسولونا على الحالة ديال الوالد. الحمد لله راه مستقره وقريب ان شاء الله يدير l'opération. ملي غيديرها غنخرجوا داكشي العلنيه بصفة عامة. كاين الناس اللي كيقول لك صيفط لنا تصاور دابا، ولا كيفاش نصيفط لك تصاور؟ صيفط لك حياتي privée، حياتي الشخصية ما يمكنش نصيفطها لك. شكون انت باش نصيفط لك حياتي الشخصية؟ اللي معني بالامر هما الناس اللي كانوا كيتصلوا بينا ولا الناس اللي عاونونا. الا بغاو مرحبا، فكنقولها لهم لحد الان، اللي بغى يتاكد مرحبا به، يجي حتى لعندي ولا يجي حتى للدار ومرحبا به، يزور الوالد يشوف الحالة الصحية ديالو وسالينا. حيت كاين شي وحدين اللي ما عمرهم دخلوا في هذا الخط هذا ولاو كيتدخلوا كيهضروا في هذا الموضوع. mais bon هادشي عادي، هادشي كنا كنتهضروا كما كنا كنقولوا في الاول. الحالة ديالهم مستقره. شكرا للناس اللي كيدعيو معنا، الناس اللي قالوا كلمة زوينة. شكرا les fans ديال la page ديالنا برنامج سكيزوفرين اللي تابعونا من الاول حتى الاخر وباقيين حاليا كيسيبورتيونا. فإلا لقيتو des commentaires كما كنقول لكم فيهم السبان او لا، عرفوهم هذوك دراري صغار، وربما يكونوا ناس كبار حتى هما، اللي حيتاش الكبار اللي كيرودريجيو الصغار. لا لقيتو بعض المرات كتلقاو سميه ببرنامج سكيزوفرين commenté، راهم des profils اللي كيكريوهم باش يديروا فتنة في la page، باش يسبوا بطبيعة الحال. ولكن راه حنا déjà درنا capture d'écran، خرجنا داكشي عندهم من les groupes ديالهم. فما بغيتش نطول عليكم في هذا الفيديو، بغيت نقول لكم غدا ان شاء الله كونوا حاضرين، بارطاجيو هذه الرسالة. غدا ان شاء الله انا المسؤول يقدر يكون كما قلت لكم تقدر تكون لا قدر الله اخر ربما فيديو او اطلالة لينا عليكم. Sinon غنعرفوا بان هذه البلاد الحمد لله باقي فيها حرية التعبير. هذا ما كان. غدا كونوا ان شاء الله في الموعد. شكرا على ال support ديالكم وتحية لكم من رضوان اسرموح والطاقم ديال برنامج سكيزوفرين. Bonne nuit.